لا مش بنيو لوك، بعمله وباكل كتير. بس كده ممكن اقص شعري يعني. بس كده بقص شعري بصراحه، بقصه وبصبغه يعني. بخرج مع اصحابي بلبس المفروض، بخرج مع اصحابي بجيب من الاخر. قدامي اختيارين، يا اما باكل يا اما بنام. بس هي دي الحلول الحلوه. ما بحاولش بقى اضايق نفسي، بشوف اي حاجه بقى يتغير لي مودي، اكل بقى، انزل اخرج كده، بلبس فستان حلو. بحاول انا مع نفسي اغير من يعني احس ان انا لا لازم اتبسط ولازم ابقى كويسه ولازم، وممكن البس واخرج، ممكن انزل اعمل مثلا شوبينج، اشتري شويه حاجات مش عارف ايه، بحس ان انا اتبسطت وخلاص. لا بحب اعمل نيو لوك قوي، نيو لوك، شوبينج، تغيير شعر، ميك اب، خروج مع صحابي، اي حاجه. بحب اكتر انزل اعمل شوبينج، الموضوع ده بالنسبه لي هو اكتر حاجه بغير مودي يعني. باكل ويض انزل اعمل شوبينج بقى كده يعني. لما بيبقى مودي وحش بقعد لوحدي شويه، بس بظبط نفسي قوي وبهتم بروحي. انا كبيره وجده وكده، واحفادي اطول مني، بس بحاول اهتم بنفسي وانزل اروح النادي. ممكن اروح الجيم، ممكن اسمع موسيقى، بس لا مش لازم اغير شكلي يعني عشان مودي مش حلو. وانا مش بتعامل مع نيولك ومش باكل كتير زي ما بقيت الناس بتعمل، بس ممكن انام. بغني على طول، بغني برنم، انا مرنمه اصلا. اقص شعري على طول، اعمله كيرلي بقى، اظبط الدنيا. باكل وبنام. باكل وانام وخلاص كده، مشاكلي اتحلت. لما اكتئب او تيجي عندي مثلا مشكله او كده، بتلاقيني بقعد في البيت اسمع مثلا حد بيتكلم، دكاتره او اي حاجه، وبقعد احل مشاكلي بالقرايه، ما بعملش ولا حاجه من دي. بنشكر كل اللي شاركونا برأيهم في التقرير. ناس كتير قوي قالت شوبينج أو النوم. طبعاً إحنا موضوع الشوبينج ده إحنا اتكلمنا عنه قبل كده في عالم الستات، تقدروا ترجعوا في حلقات، حلقة كاملة على موضوع إن الشوبينج بيغير المزاج والمود وبنستخدمه كنوع من العلاج. لكن كمان النوم، في طبعاً كومنت كتيرة جداً، بنات قالوا أنا بنام، أنا بخلص من مشكلتي بالهروب بالنوم. طبعا المهم انتوا كلمونا قالوا لنا انتوا انهي نوع من الستات، بتاكلوا بتناموا بتقصوا بتطولوا بتصبغوا، ولا عندنا ايه النهارده يا جماعه؟ لا، وممكن كمان يكون في حاجه انهم ما بيستخدموش الحاجات دي خالص، منهم يخرجوا من المشكله. اشك في اشك، ممكن هم بقى يكلمونا يقولوا كده، لازم يكون في. طيب كلمونا وقولوا لنا ايه رايكم، هتعملينا ايه النهارده يا عظمه؟ كل خير ان شاء الله يا فندم. يا راجل يا بركه، استكمالا لمهرجان عيدك عندنا وكحكك عندنا، عملنا الكحك وعملنا البسكوت النهارده، هنعمل بتفور.